السلام عليكم. اليوم ان شاء الله راح ندير لكم vlog. Bon, jamais درت les vlogs انايا في يوتيوب. درت شوية les vidéos، بصح les vlogs هذه l'expérience الاولى. انا رايحين جومبار، رايحين لقلي. 1 كيلومتر بعيد عن الجزائر. راح ندناو شوية على l'Afrique ب 1 كيلومتر. نعرفهم ليكم اليوم. طافي، اصبر، صبر نفطني الصباح يا سي. لا، واش من صباح؟ راهي على 9:30 واش. عندي الصباح. بالك قسمة نروحو نشرو transport، راكو تعرفوا حال الزوالي. هذيك بالك نلحقو جاي 10:30 ولا. هيا نتلاقاو من بعد شوية. بالبيس بصحت لنا بلاصة. ماشي كي واقفين باينة. باينة بلي راحو واقفين. لقينا بلايص ça fait plaisir. لا، ça fait plaisir. لا، بس ما انت ماشي واقف، واقف برجال، نص برا نص. اصبر كيفاش. أصبر. اليوم شغل فكرنا نشوف بلايص خالية حالة. السلام عليكم. انا دخلنا الحانوت ولا هنايا رايحين كيما نشرو كيش عفسه الماكلة. الماكلة. بعد عناء طويل. بعد. انا لهنا رانا لحقنا الجمبار. انا راهو شوية كاين شوية غاشي، البحر راهو يخدم شوية. على بالي بلا حجينا صعيبة اليوم sûr كاع، surtout بالمقادف ما كاش موتور. راح تخلص علينا. اسكت برك. هاوليك ال rocher اللي انا رايحين ليه، هاو تحت يبان بعيد. انا خارجين، كنا هنا الفوق فور امين يضرب في المقادف. Et voilà، هاي ليك l'Afrique، l'Afrique هاي ليك. وريها لهم، وري لهم l'Afrique، وري لهم. ولي قل لي ها هذا هو قل لي. دوك ان شاء الله نلحقوا لتما. قلبو شوية كيلو مع الشمال كيما تحب. انا هنايا رانا في لابتيتين في قلي. حبينا نكملو les vidéos هادو بالكاميرا، عيط فاتنا فات ما شارجيناهاش في الليل، bien dommage. هاي ليك رانا هنا في لابتيتين، هذه هي لابتيتين. ها كاين جماعة اللي راهم مريحين، وهذيك اللي راكم تشوفوا فيها لهنا هذه هي، هذا قليل كبير هذا. حبينا نديرو لكم ثاني les vidéos تحت الماء، mais dommage الكاميرا بتكم يا كامل ما كاش زهر. ما كاش زهر لا غالب. هاوليك ها صاحبي هاو راكب، هاوليك هاو هاو في حمام مسخوطين، عم في حمام مسخوطين مسكين. راني كحل بصح على بالك. دوكا خاوتي ان شاء الله j'espère تكون عجبتكم هاد la vidéo. ما قدرناش نصوروا تحت الماء parce que الكاميرا راهي طاحت لنا déchargات. Normalement عندنا les vidéos تاع العام اللي فات راح نديروهم في هذا الفيديو ان شاء الله. Parce que جينا شحال من خطره لهنا بلاصة وحده تصورنا فيها ودرنا فيها بزاف les vidéos. Bon انا قريب نلحقوا لافريقيا دوكا عاودها لكم pour la deuxième fois. J'espère عجبتكم هاد la vidéo. Prochaine vidéo ان شاء الله راح نعاودوها ان شاء الله، يسمى راح يكونوا بزاف les vidéos ان شاء الله. اذا صبت les j'aime les commentaires في هاد la vidéo c'est sûr، اذا ما كاين حتى تفاعل يسمى ماني ندير والو. هيا بقى على خير، يعطيكم الصحة.